السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودنا يتكبراتو يا أم حنيفة بيت القرآن channel بيت سوتي بمولو نديناتشو الحمد لله زاري من نقرأ إن شاء الله سورة العبسة وتولى هنا سورة العبسة حياكم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى لم لا شدة لا طبقنا القتل أن جاءه الأعمى أن جاء نسكنا إخفاء نارقتل نجيب سلامة جيب دمو مادنات كارت سكام مستاركن سبالان أعمى سندمو تلوزيقا عيننا همزانا عين سكون يداله أن جاءه الأعمى وما سندم يفتح لف سكون ما وما يدري ري راكس راي سكون ري ولا تركع يدريك لعله سند لعل لام شدالات هذا مو صغيره يزكى سندمو زا شدالات كاف من لزا سلازي وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أو يذكر ذال شدالات كاف من دزيو فتن سندمو نون ساكنة لج كفاف سلامتاج إخفاء نارجالين أو يذكر فتنفعه الذكرى شد أما من استغنى أما قلنا نزلن ألف ሁለት حركة ደግሞ ስላለች ሚፈታ አልፍ ስኩን ማ ሁለት حركة ስባልና قلنا ይዘን ሁለት حركة ስባለን ማለት ነው أما من استغنى فأنت له تسدى فأنت له هذا مو صغيرة هو ሁለት حركة فأنت له تسدى وما عليك ألا يزكى وما ولا ترك عليك ألا لام شد سلالات تبقى أرجنات كذا نمو ولا ترك دمو ألف سلالات ولا ترك سوالان معنا ألا سن لام فتالي سكون لا وما عليك ألا يزكى ولتم كاف شد كافنا ذا معنا وأما من جاءك يسعى وأما قلنا يزن ولا ترك سبن نسبالان نون ساكنة متالج جيم متالج إخفاء نارجالان معنا وأما من جاءك يسعى وهو يخشى خاصة كنا يخشى فأنت عنه تلهى ها شدالات طبقنا لكن فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة كلا مد نسبالين إنها غنى إن سنة الغنى نزالا هارم وحفظها تسكنها كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة في ولا تركة صحف فاكسرتين متى من متى إدغام النرجال في صحف مكرمة راشد دلت مكرمة مرفوعة مطهرة مرفوع فاكسرة فضم سكون فو ولا تركة عين كسر معناتي تكسرتين متى من ضمة متلج إدغام النرجال ما هنا مطهرة هذا مشدلات مرفوعة مطهرة بأيدي صفرة بأيدي دي دالكسرة سكون دي صفرة رفعت حرف سكون را لا ترك كرام بررة ميم ساكنة متى ميم يهون سكون ونش ميم متى كذا بامتى أغلبنا من نارجع ما هنا كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره قتل الإنسان ساكنة
ስላለች ኢኽፋና እናደርጋለን። ሲንፈታ አሊፍ ስኩን ሰ ሁለት አድርጋ ቁቲለል ኢንሳኑ ማ አክፈረህ ማ ስንል ደግሞ መዷን እንስባለን። ማ አክፈረህ ሚን አይ ሸይኢን ኸለቀህ ሚን አይ ያ ሸዳላት ማለት ነው። አይ ጠበቅ እናደርጋታለን ማለት ነው። ሚን አይ ሸይኢን ኸለቀ እዚህ ጋር ደግሞ የታር ነው የምናደርገው፣ ግልጽ ነው የምናደርገው ለም ኻ ስለመጣች ሚን አይ ሸይኢን ኸለቀህ ሚን ኑጥፈቲን ሚን መታለች እዚህ ጋር ነው ሳኪና ከዛ ደግሞ እዚህ ጋር ነው ቡና ነው የምናደርገው። ሚን ኢድጋም ነው የምናደርገው ማፋን ኢድጋም ነው የምናደርገው ምክንያቱም ኑን የኢድጋም ትደረጋለች ማለት ነው። ኢድጋም ቢጉና ከጉና ጋር ማለት ነው። ሚን ኑጥፈቲን ኸለቀሁ ፈቀደረህ ኑጥስን ደግሞ ጧ ደግሞ ቀልቀላ እናረጋታለን ንጥር እና ንጥራታለን በስሱ ማለት ነው። ሚን ኑጥፈቲን ኸለቀሁ ፈቀደረህ ኸለቀሁ هذا صغيره فقدره فقد دال شدالات طبق فقدره ثم السبيل ثم قلنا سنشدالات كذا السبيل سنرو باكس رايسكون بي ولا تركه ثم السبيل يسره نلعلن مالتنا ان شاء الله. ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم قلنا ميزالا أما من فتح ألف سكون ما ولا تركات أماته هذا مصغره فأقل سنرمو قلقلا نرجع قاف سكون معنا فأقبره ثم إذا شاء أنشره ثم إذا ذا الفتح ألف سكون ذا ولا تركان سبالن ሻ ደግሞ ሺን ደግሞ ከ4 እስከ 5 ታረካን እንስባለን። ኩዘን ሁለት ሐምዞች መሃል ላይ ያሉ በትክክል መቅራታችን እርግጠኛ ሁለት ጊዜ ማለት ነው። አንሸረህ ኑን ሳኪና ኢኽፋ እናረጋታለን ማለት ነው። ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقضي ما أمره كلا سنل ከጋፍ ቀጥሎ ያለችው ላም ሸዳላት ከዛ ደግሞ ላም ፈታ አሊፍ ስኩን ላ ሁለት አርካ ሚም ደግሞ ጉናና መዳላት ሁለቱም ጉና መድም ሁለት አርካ እንስባለን ማለት ነው። የቁዲ ስንል ደግሞ ያቀል ስንል ደግሞ ቃፍ ደግሞ ቀልቀላናት ማለት ነው። ሚም ደግሞ ቀጥላ ያለችው ሚም መድናት ከ4 እስከ 5 አርካ እንስባታለን። ከላ ለማ يقضي ما أمره فلينظر الإنسان فلينسن كيا فتحة قتلو نون ساكنة متالج يظهر نارجع مالتي غنى نارجع لنا معنا فلينظر الإنسان سنر زيجام نون ساكنة متالج فلينظر الإنسان إلى طعامه إلى ولا تركة طعامه أنا صببنا الماء صبا أنا ولا تركة صبب بقلقل እናደርጋለን صببنا الماء ሁለት መድ እንስባለን ከ4 እስከ 5 صب ስንቆም ደግሞ በሸድ أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا ثم ሁለት አርካ ሸቀቅ ቀልቀላ እናደርጋለን ሁለት አርካ እንስባለን ሁለት አርካ ثم شققنا ደግሞ ኑን ፈትሐና ላም ስኩን እናያይዛቸውና أرض شقا እንላለን ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا فأنبتنا مساكنة ميم سكون متالج مساكنة متال يعني بنو ساكنة لا ميم متالج قطلع شنو مبانات إقلاب من نارجات معنا فأنبتنا فيها حبا نفتح ألف سكون في دم فاكسر سكون في حفتح ألف سكون ح مد ولا تركان سبالان فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وعنبا سندمون
وعنبا بفتحتين متو واو متوال إدغام نمنارجو وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وزيتو تضم سكنتو نون فتحتين واو متوال إدغام نمنارجو وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وعبا ففتح السكون وفاكهة تفتحتين ومتال إدغام نمنارجو وفاكهة وعبا متاعا لكم ولأنعامكم متى سنن تفتح السكون عين فتحتين متول لام متال إدغام نمنارجو معناتنا محلن جفلقالن متاعا لكم ولأنعامكم عامكم عين فتحة صغيرة فإذا جاءت الصاخة فإذا ولا تركة جاءت سندمو كاراتسك أمس تركة جاءت الصاخة سندمو 6 تركة أنا زيجا مسابو معناتنا هنا 6 تركة أنا مسابو فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من أخيه وأمه هكسر يا صغيرة هي وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه وصاحبته صاد فتحة صغيرة ولا تركة هكسر صغيرة هي ولا تركة وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل سنة الذي لكل لام كسرة ميم سكون لم تقولنا يجازت على لكل امرئ همزة كسرتين متى كذا ميم متاج إدغام نمنارجو لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجو سندمو جيم ضمو سكون جو لا ترك ضمتين هن متى يا متى إدغام نمنارجو وجوه يومئذ مسفرة يومئذ دار كسرة ميم ضمة متى إدغام نمنارجو وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ضاحكة ولا تركه ضاحكة سنة ضمتين متو ميم متالش تموزجا إدغام نمنارجو ضاحكة مستبشرة ووجوه ولا تركه ضمتين متو يسلمتاج إدغام نمنارجو ووجوه يومئذ إظهار عينات يومئذ عليها غبرة عليها هفتح السكونها عليها غبرة ترهقها هفتح السكونها ولا تركه ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة أولئك هم الكفرة الفجرة بلن بزي ملكو أسامرا لمقرات نموكر مالتنا بإذن الله أهون هلونا من نقرأ عند الله مالتنا إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يذكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تسدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بارك الله فيكم إن شاء الله ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ ላይክ ሀሳብ ማስተያየታችሁ አስቀምጡልኝ ሼርም አድርጉልኝ ኢንሻአላህ ለሌሎች እንዲደርስ ሰብስክራይብ አድርጉ ማድረግን አትርሱ ባረከላሁ ፊኩም